مرحبا بالمشاهدين الكرام على قناة أبو بكر جندان. سوف نتكلم عن الأدوية، حقائق صادمة. دعونا نبدأ. الأدوية مش علاج. الأدوية في كثير من الأوقات في لها بدائل. النهاردة أدخل في الموضوع على طول. سنة 1998 American Medical Association عملت رسالة قالت لو أنت استخدمت العلاج الصحيح بالجرعة الصحيحة للمريض الصحيح هيموت منك 106,000 نتيجة الأعراض الجانبية للأدوية. الكلام ده سنة 98، ما كانش فيه كم الأمراض وكم شنطة الحاجة اللي موجودة في حياتنا دلوقتي. واحد. طيب دلوقتي واحنا في الجائحة العالمية كله بيدور على أدوية. هل في شركات أدوية اتكلمت على فيتامين سي اللي أثبت العلم دلوقتي اللي هو الناس اللي عملت الجائحة أصلا في الصين حطوا بروتوكول فيتامين سي؟ ليه شركات الأدوية والإعلانات ما بيعملوش على فيتامين سي؟ طيب فيتامين د اللي أكبر جمعية قلب في أمريكا قالت على فيتامين د، الكلام ده احنا قلناه من زمان، قالت لو انت فيتامين د عندك سليم نسبة الوفيات بتقل ب 50%، نسبة السرطانات بتقل ب 50%، الناس اللي عندهم فيتامين د ناقص بيزيد نسبة الوفاة من أمراض كتير 124%. طيب ادي فيتامين د. الناس ما بيكلموناش على فيتامين د ليه وفيتامين سي ليه. انا هقول لكم دلوقتي خلاصة الموضوع. شركات الأدوية ما بتعملش اعلانات وما يهمهاش تصنع فيتامينات ومعادن وترجع الناس لصحتها. ليه؟ في اتفاقية الجات اللي عملتها شركات الأدوية وحقوق حفظ الملكية. انت لما بتاخد مركب موجود في الطبيعة، موجود عادي فيتامين سي فيتامين د، مش من حقك يبقى عندك حقوق ملكية ليه فتبيعه انت لوحدك لكل الناس وتكسب مليارات. انا لما ادي الناس فيتامين سي انا استفيد، اما في مليون شركة بتعمل فيتامين سي. لو خدوه من الفاكهة ما هو عندهم فيتامين سي فيتامين د، ولكن عشان يكسبوا مليارات يعملوا ايه؟ ياخدوا مركب موجود في الطبيعة ويحولوه لمركب كيميائي بالميديكال كيمستري ويقولوا لك ده براءة اختراع وانا اللي ابيعه لكل العالم. فياخدوا مركب موجود في الطبيعة ويعملوه كيميائيا ويقولوا دي براءة اختراع. مثلا شجرة اسمها الكينة فيها مادة اسمها كينين موجودة وأمان ما بتعملش أي حاجة. أنا أقول لهم إن أنا واخد كينين وديه مضاد روماتويد ولا أعالج بيه فيروسات؟ لا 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 لا، أنا أعمل من الكينين كلوروكين. دي كلوروكين خدتها شركة عملت كلوروكين، شركة تانية عملت هيدروكسي كلوروكين. الكلوروكين لو زاد يبوظ الكبد، الهيدروكسي كلوروكين يبوظ العينين يجيب عمى. ما احنا عندنا الكينة أكثر أماما. لا، دي حقوق ملكية لهذه الشركات عشان نبيع منها بالملايين. حاجة تانية، قشر الصفصاف اللحاء بتاعه أو بيتاخد منه مادة دي بتهدي الالتهابات، بتودي الحرارة، بتحسن الجسم، مضادة للالتهابات. أخدها من الصفصاف؟ لا، أعمل منها ساليسيليك أسيد اللي هو الأسبرين اللي هو اللي كل الناس بتاخده، اللي هو دلوقتي أثبت إنه بيبوظ الكلية، أثبت إنه بيعمل سيولة وبيجيب تقرحات في الأمعاء ويعمل قرحة معدة. الأسبرين، الرسالة اللي طلعت إن الأسبرين والباراسيتامول بيقللوا التي سيلز، بيقللوا المناعة لما ندي لأولادنا. دلوقتي الدراسة اللي طلعت الكركمين، الناس اللي بتقول لي يا دكتور طب احنا نعمل ايه، ما ناخدش اسبرين ولا ناخد باراسيتامول؟ لا، عارفين علميا اثبت اللي بياخد كبسولتين كركمين بيعمل اضعاف الفعل اللي بيعمله الاسبرين او البروفين او النوروفين وكل العيله اللي بتبوظ الكليه وبتبوظ الجسم وبتعمل حمضيه دم وبتعمل لك نزيف في الامعاء. لو خدت قرصين كركمين اللي هو من الكركم بتاعنا، لو خدت قرصين بيقلل الالتهابات وبيودي الالام وبيقعد لفتره اطول وما بيأثرش على المعده ولا الكليه. حد يقول لنا كركمين اخد كركم؟ ده مش براءه اختراع. وهكذا الإخوة البشوات اللي لقوا إن الأسبرين بيضر وبيموت عملوا لنا مركب الكوكسيد اللي هو الفايوكس، تقريبا عشرات الآلاف توفوا منه بسكتة قلبية، اتسحب من السوق. الله، محدش قال لنا الأدوية بقى مسممة، يلي بتقولوا الأعشاب الطبيعية هتوديكوا في داهية والأعشاب الطبيعية مش هي العلاج. ومع ان كل الاتروبين ده منين والدايجوكسين ده منين بتاع القلب، ومعظم الادويه ما كلها من نباتات بس محوره بحيث ان احنا نديها للعيان باسمنا احنا ونكسب ملايين. ولكن في قاعده خدناها في الطب، الدواء اللي مالوش سايد افكت هاز نو افكت. يعني ايه؟
يعني لو الدواء اللي انت بتاخده ما لقيتلوش اعراض جانبيه يبقى مش شغال. القاعده دي موجوده، تخيل المصيبه. يعني انا ما دام الدواء ملوش لستة اعراض جانبيه تبقى مش شغال كويس. وصلت الفكره؟ ادي الكوكسيب البروتون بامب انهبيتور اللي هو تاني دواء على مستوى العالم، اللي هو مضادات الحموضه وبيدوه في الجرثومه. من سنه 2008 اثبتوا البروتون بامب انهبيتور بيجيب سرطان ادينوكارسينوما في الامعاء. حد قال لكم الكلام ده؟ ما حدش قال. لغايه فتره قريبه الرانيتيدين وعيله الرانيتيدين اللي هي مضادات الحموضه اللي كانوا بياخدوها بالهبل قالوا فيها شوائب وبتسبب السرطانات. حد اتحاسب؟ من كام سنه بنقول ما ناخدش مضادات حموضه، ما حدش اتحاسب. معلش غلطه، الاف دي ايه كانت يعني تمام ده ممتاز، بعد كده اكتشفوا ان هو بيعمل سرطانات. مين اللي هيحاسب على الفاتوره دي؟ البني ادم الغلبان اللي جاله سرطان او ما يعرفش انه بياخد دواء بيجيب سرطان. دايثيلبستيرول حبوب منع الحمل او الهرمونات اللي جابت اجنه مشوهه لغايه ما كانت فضيحه لشركات الادويه، وان هو قعد 20 او 30 سنه كل البنات جم بمشاكل في الرحم وتشوهات بسبب هذا الهرمون الصناعي. مين هيحاسب الفاتوره دي؟ مضادات الكوليسترول اللي بتزود نسب السرطان والكوفيد، لقوا اللي بياخد مضادات الكوليسترول اللي هو عامله $1 بليون ارباح بيقلل فيتامين د، لان الكوليسترول هو عباره عن فيتامين د، الفيتامين د هو كوليسترول. قلل الكوليسترول فنسبه الوفيات بالكوفيد زادت اللي بياخدوا ادويه الكوليسترول. الرساله العلميه اللي اثبتت ان اللي بياخد 3 ادويه تقلل الضغط 3 مع بعض بتزيد نسبه الستروك او الجلطه او السكته القلبيه بتزيد بنسبه 35%. مين اللي بيحاسب على الكلام ده؟ الكلام ده ما بيطلعش للعلن ليه؟ الكلام ده يعني فهمتوا دلوقتي ليه الناس المصرح ليها ان هي تكتب روشتات للبشر وكل الناس يفرحوا بيها هم الدكاتره البشريين، عشان هم اللي بيكتبوا الادويه. هم الكثير من الناس بيبيعوا بلاش، بيسهلوا عمليات بيع الادويه لانه مستفيد منها. محدش بيعمل كده واحد ورا واحد ورا واحد، لان انا بتحاسب على الروشته اللي بكتبها. خف ما خفش مش مسؤوليتي، ولكن ربنا هيحاسبني. اشكر الناس اللي ابتدت ترفع الوعي وتبين ان مش كل حاجه ادويه، في 1000 خطوه قبل ما تدخل الادويه. الادويه ليها سايد افكت. الادويه مفيش رساله واحده على وجه الارض تقول لي لو انا عندي ضغط وفيتامين د ناقص وعندي سكر وكوليسترول عالي والنقرس، دواء البيتا بلوكر بيعمل في جسمي ايه؟ هو البيتا بلوكر يقلل الضغط، يقلل نبضات القلب، يوقف القدره الجنسيه عند الرجاله بس. طب حضرتك بيعمل ايه في الابيجينيتك؟ محدش درس. بيعمل ايه في مضادات السرطان او جهاز المناعه او الميكروبيوم؟ محدش درس. الدوايين دول مع بعض بيعملوا ايه؟ دواء سكر ودواء ضغط ودواء اعصاب ودواء مضاد حموضه وفيتامين د وب مركب ومضاد اكتئاب، بيعملوا ايه مع بعض؟ محدش يعرف. من اخطر المصايب اللي احنا وقعنا فيها هذه الايام ان احنا سيبنا لنفسنا لدكاتره بيكتبوا روشتات طبيه وبس. غير الكوكسيب اللي عمل سرطانات، الميريديا اللي كان بيخسس الناس ولقى ناس كتير قوي بتخس بس قلبها بيقف فجأة، اتسحب من السوق. البريبال سيد اللي كنا بنستخدمه في الترجيع او في القولون، حالات الوفاة زادت جدا ولذلك سحبوه. الاكوتان بتاع حب الشباب اللي بيمضوك اقرارا ان انت عارف السايد افكت بتاعته وانك ممكن تموت في اي لحظه. مين بيحاسب على الكلام ده؟ محدش بيحاسب. العالم دلوقتي ابتدى يلجأ الى الطب الطبيعي، الطب اللي اهالينا عاشوا بيه، المركبات البسيطه، الفيتامينات والمعادن والتغذيه. دلوقتي العالم كله سنه كام في امريكا 5 مليار و300 مليون مبيعات الاعشاب الطبيعيه في 2012، 5 مليار في امريكا. الناس في بريطانيا ابتدت تنتبه. بريطانيا اللي هي من اكبر دول اوروبا طبيا. ناشونال انستيتيوت اوف ميديكال هيرباليست دي نقابه للدكاتره المتخصصين في الاعشاب الطبيه. ودكتور اندرو تشيفالار في بريطانيا الويب سايت المصرح ليه من نقابه الهيرباليست اللي بيبيعوا الاعشاب، ادخلوا كده على دكتور اندرو تشيفالار .uk، بيقول انا بكشف وببيع لك الاعشاب من عندي وانت مجبر تاخد الاعشاب من عندي، زي ما انت حضرتك بتبيع لي ادويه مسممه وبتاخد لابتوب ولا بتطلع رحله. اهو الدكاتره دول بيبيعوا الاعشاب من حقه على فكره يبيع اعشاب ما دام واثق فيها وما دام دكتور مصرح ليه من الميديكال هيرباليست في قلب بريطانيا.
عشان الدكاتره اللي ما يفهموش في ده يقولوا دول دجالين. روحوا دوروا على بريطانيا ادت تصريح للناس دي ازاي. خلاصه كلامي، لازم يبقى في ثوره ضد الادويه اللي ليها بدائل طبيه. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة. أبو بكر جمدان.